صباحو. هلو هلو هلو. صباح الخير. كيف الدنيا؟ طيب، احنا هندخل في القصة بتاعتنا. احنا في الفصل ال13 دلوقتي. الفصل ال13. نيكولي ماتت او اتقتلت، يعني احنا لسه برضه مش عارفين. نيكولي دي تاني جريمة قتل او انتحار، احنا برضه لسه مش عارفين في القصة. طيب، نيكولي دي تبقى مين؟ تبقى أم سيليا. سيليا اللي هي مين؟ اللي هي ماتت أول القصة أو انتحرت. احنا في القصة ماشيين كده شوية ستيب باي ستيب، احنا لسه مش عارفين مين اللي قتل مين اللي انتحر، لأن كل واحد في بيت الشباب له قصة وله أفكار وله حكاية وتفاصيل شخصيته معقدة جدا، فإحنا مش عارفين نحدد مين قاتل مين. طبعا عرفنا مين اللي سرق. سيليا هي اللي سرقت وسيليا هي اللي انتحرت، ودلوقتي ماتت أم سيليا. أم سيليا اللي هي مين؟ اللي هي نيكولي. نيكولي هي مين؟ هي يعني صاحبة البيت، هي مأجراه للشباب. طبعا مديرة المنزل بعد ما زارها المحقق وكسر خزنتها وعرف ان هي مدمنة كحول، عصبت وكلمت مديرة المنزل بطريقة وحشة جدا، وقالت لها ان هي بتكذب، وقالت لها ان هي بتتلصص على كل اللي موجودين في البيت، يعني شغالة مخبر كده منها لنفسها. فقالت لها انت فاهمة غلط، انا بساعد كل الشباب وعايزة اعرف عنهم كل حاجة علشان اساعدهم. ده كلام مين؟ هاورد اللي هي مين؟ مديرة المنزل، اللي هي بيسألها دايما شارب اللي هو المخبر تبع البوليس، واللي بيسألها كمان مين؟ بوارو اللي هو تبع السكرتيرة اللي احنا سميناها ندى، اللي هي دلت عن القضية أصلا لأن هي ساكنة في البيت. طيب، احنا دلوقتي في فصل ال13 ونيكولا اللي هي أم سيليا ماتت. طب ماتت ازاي؟ بعد ما خلصت حادثها مع مديرة المنزل وصرخت فيها واتعصبت جدا، قالت لها تصلح الباب اللي انكسر وتصلح الخزنة اللي كسرها البوليس، وقالت ان هم كل الامن وكل رجال الشرطة كذابين، وقعدت بلا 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 كده. المهم نزلت، كانت عصبية جدا، نزلت فضلت تتمشى، راحت قعدت على كافيه، شربت فنجان قهوة، جالها واحد مش شباب، احنا طبعا معرفناش مين الواحد ده، احنا في الفصل ال13 خلي بالكم. جالها واحد من الشباب قعد معاها وهي بتشرب القهوة، وبعد شوية استأذنت منه، قالت له ان هي عايزة تتمشى عشان تشم هوا، وهي بتتمشى سقطت في الشارع، وقعت. فجاء الشرطي فاكرها انه هي يعني واحدة كبيرة في السن ومدمنة كحول، وده اللي خلاها تسقط، فحب يساعدها، لقاها ميتة. وصل الخبر لمين؟ لبوار اللي هو المحقق الرئيسي اللي احنا سميناه كورومبو تاني. طيب، وصل الخبر ليه؟ وهو كان بيحقق مع مين؟ مع فاليريا. فاليريا دي بقى حاجة جديدة. فاليريا دي حاجة جديدة ظهرت في القصة كده مرة واحدة بالباراشوت. عرف ان فاليريا بتشتغل في مستحضرات التجميل، وفي نفس الوقت هي ليها أسهم في الشركة دي. طيب، فاليريا دي بتسافر بتسافر أوروبا والدول تانية، لأن طبعا القصة أصلا في أمريكا، والدول تانية بحكم ان هي بتتاجر. طيب، لقى البيت بتاعها يعني فخم جدا وديكور وحاجة رائعة، يعني زي ما بيقولوا. فسألها، قال لها ده الخاتم من ضمن المسروقات، ده الخاتم بتاع باتريشيا الأمريكية.
أوكي، اللي إحنا لقينا المنديل بتاع الحبر موجود في درجها، واتهمناها أول امبارح إن هي اللي قتلت، إنه الحبر ده هي اللي مسحت بيه مكان ما اتقتلت سيليا. هحكي معاكم بس أما أخلص القصة. أما أخلص الجزء. فالمهم هو أخد الخاتم وقال لها الخاتم ده لقيناه من ضمن المسروقات، وهو فيه ألماسة، وهو غالي جدا، فإحنا حابين نعرف إيه قصته. قالت له هو الخاتم فعلا كان مع سيليا، لأن سيليا كانت بتسرق الحاجات، إحنا عارفين قبل ما تموت. كان مع سيليا، وسيليا كانت يعني خسرانة فلوسها في القمار، اللي اكتشفناه جديد إن هي بتلعب قمار كمان، مش بس بتسرق. فأنا يعني قلت لها إن الخاتم بتاع باتريشيا ده غالي، ومن ضمن إني أنا بقول لها، فاقترحت عليها يعني إحنا لو غيرنا الألماسة وعملناها كذا مش هيحصل حاجة ومش هتبان وكده. أنا كنت بقول لها حاجة يعني إنه من باب إني أنا يعني بحكي، يعني هي ما تقصدش إن هي تنفذ. فالظاهر إن هي سيليا خدت الفكرة بتاعتي وراحت خدت خاتم باتريشيا، سرقته وغيرت الفص وعملته ازاز كريستال، عارفة محل فيه كريستالات نفس الشكل، وغيرته. هل كده بس؟ لا، وقطعت الوشاح علشان تنفي ان هي اللي سرقت، تخفي ان هي اللي سرقت. طبعا هي قبل ما تتقتل او قبل ما تنتحر هي اعترفت لبوارو انه هي اللي كانت بتسرق، عندها مرض السرقة. آه هحكي معاكم بس خلاص. المهم بعد كده ايه اللي حصل. هو لما سأل فاليريا المواضيع دي قال لها يعني باتريشيا كانت عارفة ان الخاتم الفص بتاعه مش حقيقي. انا وديته لبتاع الصاغة المصوغات الجواهرجي. وديته وعرفت ان الخاتم كله يعني اصلي، ولكن الحجر هو اللي مش اصلي. طيب احنا عندنا دلوقتي شكوك في فاليريا، وشكوك في باتريشيا، وشكوك في احنا شكينا في كلهم. في دلوقتي جريمة قتل حصلت جديدة. كنا شاكين في سيليا اللي هي نيكولا، اللي هي مدمنة كحول. انا بفكر تاني علشان اللي ما حضرش معايا القصة من الاول. انا طبعا كل ما بطلع بقول فصل. فاحنا في الفصل ال13، فاللي ما حضرش يعني. فهي دلوقتي حتى اللي كانوا شاكين فيها اللي هي صاحبة المنزل، اللي هي سيليا اللي انتحرت أو اتقتلت، اللي هي مدمنة الكحول، اللي اكتشفنا البوليس اكتشف ده الكلام. كل ده هي كمان اتقتلت. لسه بقى معرفناش بقى مين اللي بيقتل. طب مين؟ عرفنا مين اللي بيسرق، واللي بيسرق مات. ما عرفناش مين اللي بيقتل. هل هيكون في جرائم تانية؟ احنا شكينا في كل اللي في المستشفى، وشكينا في كل اللي في المنزل، ومن ضمنهم الأم. فلسه القضية بتوسع. دخلت فيها واحدة تانية اسمها فاليريا. فاليريا مش من سكان المنزل ولا من طلبة الطب. فاليريا دي واحدة تانية صاحبتهم من بعيد. طيب ايه تاني؟ ايه تاني؟ اتكلموا بقى، انا خلصت. اسألوا. هي انا ببدأ البث بالقصة. انا الاسئلة اللي ما بتعجبنيش مش بجاوب عليها، لانها ملهاش علاقة بالبث. اوكي، انا بحكي قصة، اسألوني في القصة.
طيب لسه ما فيش حد يسأل. اوكي، في أسئلة تافهة مش هرد عليها. لا، عشان الإضاءات، عشان الإضاءات، الإضاءة بتوجع عيني. طيب الكتاب ده The 40 Power The 40 Laws of Power، قوانين السلطة، 48 قانون للسلطة. الكتاب ده خطير جدا، يعني الكتاب ده داخل فيه قصص، داخل فيه علم نفس قوي جدا. يعني عجبني، أنا عجبني علشان هو طبعا النقد بتاعه ان هو ممكن ان انت ما يبقاش عندك نزاهة ويبقى عندك تلاعب في كلامك وكلام زي كده. انا شايفة انه انت لازم تفهم اللي قدامك. وعموما حتى اللي مؤلف الكتاب اللي هو روبرت غرين او جرين، هو نفسه بيقول كده، لانه بيقول انت عمرك ما هتتعلم 48 قانون طول عمرك. فهو جاب قصص من الواقع وقصص تاريخية من أصحاب النفوذ والسلطة، وابتدى يقول كل قانون ويجيب عليه example أو مثال يعني من القصص التاريخية دي. أوكي. لم نسمع القصة علشان ما حضرتيش من الأول. انتي اسمك سنة؟ السلطة مفسدة. عبد الله، هو مش، ما هو بيتكلم ان انت لازم تفهم، يعني مش الموضوع ان انت السلطة مفسدة او كده، انت لازم يكون عندك كمان سلطة في بيتك، ولا ايه رأيك؟ يعني انا بشوف انه الكتاب ده مهم جدا وعظيم، ولذلك كل مرة هطلع فيها هقول قانون من القوانين دي. فأنا يعني بشوفه هو بيقول يعني على لسانه الكلام. هو ليه عامله؟ هو عامله علشان فهم السلوك البشري والاستراتيجية والنفوذ. يعني هو بيقول لك مجالات الكتاب ده مين اللي هيقراه؟ يعني اللي عندهم نفوذ واللي هم عايزين يفهموا السلوك البشري والاستراتيجيات. اوكي. طيب هو من اشهر الكتب في المجالات دي اصلا. طيب مين بقى كمان لازم يقراه؟ لازم يقراه بتوع التسويق، بتوع إدارة الأعمال، القيادات، المفوضين. لو انت عايز تبني علامة لنفسك هتقراه، يعني علامة براند يعني. اوكي. صباح الورد. مرحبا من باريس، مرحبا. صباح الورد أسد. وعليكم السلام يحيى. فكرة الكتاب بقى بيقولك ان انت ازاي تفهم اصحاب النفوذ. يعني مش ان انت تقصد ان انت تتلاعب بالناس، يعني انت عايز تفهم ازاي تدير علاقاتك مع الناس، يعني ادارة العلاقات نفسها، وما تعملش صراعات ولا اي حاجة. لازم ان انت تكون حكيم، يعني وانت بتدير صراع وكده لازم تكون حكيم. ونعم بالله الدبلوماسيين. ونعم بالله. يسعد صباحك ومساءك. اوكي. فهو الكتاب كمان هو قرأ كتير من القصص التاريخية، تقريبا 200 قصة. هو اسمه روبرت غرين او جرين او اخضر بقى. جرين. اوكي. فهو كمان حاطط فيه قصص تاريخية على كل قانون، حاطط فيه مثال. ف الله يحفظك ويستر. المهم، فبيقول لك انه هو بيزيد من وعيك واساليب الاقناع بتاعتك لما
تعرف القوانين دي. هو مناسب طبعا لرواد الأعمال والمديرين. سبق قلنا نقد الكتاب، الكتاب كمان بينقدوه طبعا أكيد. بيقول لك الانتهازية والتلاعب، يعني أنت ممكن تبقى انتهازي ومتلاعب فأنت احذر وأنت بتنفذ القوانين. خلي عندك شوية أخلاق. أوكي، اعرف علشان يبقى عندك وقاية من اللي هيتلاعب بيك أو ينتهز طيبك يعني. طيب، صباح الورد. فارس. طيب. الحكمة طبعا هو بيقصد كده، بس هو علشان عمل 48 قانون على قصص حقيقية تاريخية ذو سلطة ونفوذ، فهو بيعلمنا ده. ما احنا اصلا بنتعلم من التاريخ. اي حاجة بنتعلمها بتيجي من التاريخ، اللي سبقونا عملوا ايه وتصرفوا في الموقف ده ازاي. جدتي وجدتك وامي وامك الموقف ده اتصرفنا فيه ازاي. مالي عصبية؟ لا، انا بتكلم، انا بشرح ليه هعصب يعني. طيب، من ضمن اللي هو بيعتمد عليها مثلا القيادات اللي كان بيعتمد عليها لويس الرابع عشر، نابليون، ملوك وقيادة سياسيين. القصص اللي هو هيعتمد عليها الكتاب: تاريخ المافيا، كل شيء يعني. اسطنبول، مرحبا. طيب، ايه كمان بقى؟ اول قانون فيه بيقول ايه؟ احنا طبعا كل مرة هنقول قانون، بس لحظة عشان اجيبه واحطه لكم هنا. من فين بقى بيتحط التعليق المثبت؟ من فين بقى؟ ايوه، حد عارف يتحط التعليق المثبت من فين هنا؟ ايوه اهو. طب انا حطيت ايه مثبت وانا عايزه احطه لكم كتعليق مثبت. من مصر. حطه ازاي بقى؟ هنا انا وقفت. المفروض كنت حطيته في ورقه وجبته لكم دلوقتي ورايا. المره الجايه اعمل كده. طيب، هو القانون بيقول لا تتفوق ابدا على رئيسك. never outshine master. ماستر. معلش انا النطق بعافيه. اوكي، never outshine master. لا تتفوق على رئيسك. مش عارفه انا احطه لكم ازاي هنا، ممكن حد يقول لي؟ رفعت العلم. التعليقات اللي مش هتعجبني هحذفك من القناه. تمام. يعني ايه بقى لا تتفوق على رئيسك؟ يعني معناها ايه؟ ما تجعلش رئيسك يخاف منك، يحس بتهديد على مركزه. هلو، مرحبا. 52، تسلم. بس انا بشيل الناس اللي مش محترمة. طيب،
يعني إيه؟ يعني outshine حتى بيقول لك ما تبرقش كده، ما تلمعش قدّام مديرك، يعني خلّيك كده يعني بيّن مهاراتك، بيّن مهاراتك واللي أنت متفوّق فيه، بس ما تشعروش بالتهديد، ما تخلّوش خايف إنه أنت عايز مكانه. يا رب يساعدك. آه. فبيقول إيه بقى، بيقول لك آمم عندما يشعر المدير أو القائد أن مرؤوسه، عندما يشعر المدير أو القائد أن مرؤوسه أكثر ذكاء أو شعبية منه، قد يتحول شعوره إلى الخوف أو الغيرة. يعني هو بيقول لك ليه بقى القانون ده هو حاطه، بيقول لك لما أنت تكون كمرؤوس بتهدد مديرك إنه أنت باين بريئك أعلى منه، ذكي عنه، فأنت بتحسسه بتهديد على كرسيه. فأنت المفروض إن مش معنى كده إنه أنت يعني خلاص تعمل نفسك غبي. مش معنى كده معناها إن أنت تعمل نفسك غبي، لأ. فبيقول لك اظهر قدراتك، أوكي، بطريقة تشعر من حولك بالأمان مش التهديد. يعني بين نفسك، المهم البرزنتيشن، المهم طريقة العرض، المهم هتعرض نفسك ازاي. طب ليه هو بيقول كده؟ بيقول كمان ليه، بيقول لك لان بعض الناس، يا ماما انا هو بيقول كل، بس انا يعني ما بحبش اعمم. يعني انا شخصيا ما بحبش اعمم، بس هو بيقول لك يعني الناس بتشعر بالخوف أو الغيرة لما تيجي تاخد قرار وتشوفك أنت قوي عنها، فهي بتاخد القرار مش من دماغها، بتاخدها من شعورها. فبتبتدي أنت هنا تخلي عقلها يتلغي، ويبتدي شعور الغيرة والخوف هو اللي يسيطر، فيبتدي ياخد قرار غلط. طب ايه دليلك على الكلام اللي انت بتقوله ده يا أستاذ روبرت؟ ايه دليلك؟ ايه دليلك؟ قالك دليلي انه في لويس الرابع عشر، لويس الرابع عشر ابكي، اللي يبكيني يا رب يموت، يا رب يموت. ها. اوكي، وعليكم السلام محمد، صباح الورد. بيقول لك لويس الرابع عشر كان عنده وزير اسمه نيكولا فيكيه، اوكي، كان ثري وذكي، كان ثري وذكي، بنى قصر فخم وقام حفلة مبهرة علشان يخلي الملك اللي هو لويس الرابع عشر يجي ويتبسط. فالوزير لما جاب الملك وعمل القصر الفخم يعني بقى لامع أكتر من الملك، بقى له سلطة وشعبية ونفوذ أكتر من الملك. بدل ما هو بيكافئه على اللي هو عمله له، استبعده عن المنصب فترة قصيرة، بعد كده قبض عليه وسجنه. فهو كده جاب لك القانون وجاب لك القصة الحقيقية اللي حصلت تاريخيا. يعني ايه دخل ده في اللي انا بحكيه؟ انت عارف القصة؟
طيب مثال تاني انه لازم الموظف، مثال تاني عملي بقى، لما تكون موظف، اوكي، لما تكون موظف وانت شاطر جدا وعارف قدراتك وعارف ان انت ممكن تسيطر على الموقف قدام مديرك، ما تستعرضش، ما يكونش في اجتماع وانت قاعد تعدل عليه كل شويه تقول له لا انت الحته دي لا عايزه تتظبط كده، فانت تقعد تعدل عليه زي ما بيقولوا كلت الجو منه. اوكي، صباح الورد. اصبح يشكل عليه خطر، اي ف... فبينصح طبعا انه انت في شغلك مش معنى كده ابدا ابدا ان انت بتمارس الغباء وتعمل نفسك مش شاطر، لا، طريقة العرض، خلي عندك اخلاق وانت بتستخدم القانون اولا، وثانيا طريقة عرضك للي انت لتفوقك او شطارتك او رأيك، خليها بطريقة لبقة ومحترمة، وما تحسسش اللي قدامك بالتهديد على منصبه او سلطته. يعني هنا بيقول لك ليس ليس يعني ليس تكن أقل من الآخرين، مش معنى كده تكون أقل من الآخرين، بل كن حكيما في كيفية إظهار تفوقك. طيب آه اسأله في المحتوى، أوكي، أي تعليق مش هيعجبني هحذف صاحبه، لا يفكر ويستعرض بقى ان انا هاخد ودي معاه وليه وعشان ايه وكذا، وانت غلطان وانا مش كده لا يفكر بقى ويتخيل بعقله ان انا هاخد ودي معاه. اصلا الزبالة لما تهزها بتطلع ريحة، وانا ابدا ما وسخش ايدي بزبالة. فخليك في داخل المحتوى او اسأل على اي حاجة تانية في الحياة، اوكي، يعني خلي عندك اخلاق ودم. انا بحكي حاجة اسألني فيها، ما بحكيش حاجة عايز تسألني عن اي حاجة في الحياة in general، اوكي، مش عايز ومش عاجبك شكلي ولا عاجبك محتوايا وداخل تقل ادبك، بلوك، بس خلاص. صباح الورد. مش هاخد ودي معاك، انا مش داخلة علشان اخد ودي معاك، اخد ودي معاك داخل المحتوى، داخل القصة، داخل اللي انا بقوله، موضوع ان جنرال، اي حاجة تانية على طول. صباح الورد فارس، صباح الورد. شكرا شكرا يا عبد ايه، قولي. تحية. فاحنا هنستفاد من القانون ده ازاي بقى؟ هنستفاد منه ازاي؟ اذا كنت اهو اذا كنت مسوق او صانع محتوى، اذا انت بقى عايز تستفاد من القانون ده او انت في شركة معينة، لازم تحسس العميل ان هو سبب في نجاحك، يعني لازم تبين له ان هو في سبب في نجاحك. طبعا انا بالنسبة للي موجودين معايا وبيحضروني هم سبب في نجاحي. طيب اذا نجحت
تمام. تمام. آه، اجعل خلاص احنا قلنا كده. طيب، ابرز قيمة التعاون لما تكون مثلا معاك فريق او انت في شركة. لازم لما يكون في اي نجاح للشركة او ابرز قيمة التعاون بتاعتك. يعني بين ان هم ليهم دور، مش تشاين انت لوحدك، يعني ما تلمعش انت لوحدك. يا فارس شكرا. اه. وامدح الفريق لما تلاقي نتائج. يعني لو في نتائج امدح الفريق معاك. بس مين فيكو بقى كان هو مرؤوس او هو رئيس وحس بالتهديد ده؟ حس ان المرؤوس بتاعه عايز يلمع اكتر منه، او هو جرب ان يكون مرؤوس ويهدد مكانة الرئيس بتاعه. شكرا. هقول لك هات امك بس. خلاص يعني. انا عندي منسق مشاريع شركة بس عمري يعني رئيس ولا مرؤوس؟ يا زيما زيما. اكتب لي اسمك علشان نادي عليك. زمزم. زمزم. مم. يعني كنت رئيس ومرؤوس الاتنين. ما هو القانون بيقول كده. اصلا انت مش بتطبقيه كمان على شركتك او على منصبك. هو احنا مش بنتلاعب، يعني هم 48 قانون. انا ليه الكتاب عجبني؟ الكتاب عجبني اوريدي علشان انت تكوني مسوقة او قائدة او في سلطة او تفهمي. آه، وانت بتتعاملي مع حد تعرفي تتعاملي معاه. لو هو بيتلاعب عليك، لو هو عايز ينتهز طيبك. يعني هو فكرة الكتاب أخلاقية كمان، وجاب الأمثلة تاريخية، فعجبني جدا إني أنا ابتدي أشرح كل قانون. وإحنا كلنا بنتعلم مع بعض، إن مش بس يعني بقول حاجة بس. كل واحد له طريقة، يعني كل واحد في الشرح له طريقة. أنا ممكن أشرح بطريقة أنت تشوفيها سهلة أو تافهة، أو ممكن واحد تاني يفضل يعمل وقال وقال روبرت وكذا و... و... وتزهقي وتملي وتروحي قافله اليوتيوب واخده بعضك وماشي. انا بشوف كده. يمكن انا بقولها بطريقه حماسيه او حد شايفها عصبيه، او لا، لاني انا عايزه يعني اجيب لك بسرعه بسرعه اهم المعلومات.
علشان ما يبقاش في ملل، علشان يبقى الخلاصة زي ما الزتونة. خاصة أنا مش في فيديو، مع إني لو في فيديو المفروض أقوله أسرع من كده كمان. فأنا باحاول إن ما اتشتتش لتعليقات سافلة، في بعض التعليقات سافلة، ما اتشتتش عن اللي أنا باقوله. طبعًا أكيد إنه أنتِ لو رئيس ومرؤوس وأنتِ ما بين الاتنين، ممكن ده يكون متلاعب وممكن ده يكون كويس وممكن، بس أنتِ لازم تعرفي تتعاملي إزاي. هو بيقول لك إدارة الصراعات، تدير العلاقات، تفهم اللي قدامك. وفي نفس الوقت مش معنى كده إن أنت تقلل من نفسك، يعني معنى كده إن أنت تعمل نفسك ضعيف وغلبان وطيب وحاضر وتطبل. لأ، مش معنى كده خالص. أنت تعرض فكرتك في الوقت المناسب، بالشكل المناسب، بالتوقيت المناسب كمان. مش تروح له في اجتماع وتبين نفسك بتلمع بقى، أو قدام الناس تستعرض. لا يا ريس، هو مش كده يا ريس، كان المفروض كده. في ناس بتعمل كده، صح؟ وعليكم السلام ورحمة. شكرا. اسمك، اكتب لي اسمك علشان اشكرك. يا رب يا رب يوفقنا كلنا. صح، مش انتوا بتشوفوا الطريقة دي يا ريس؟ على فكرة انت غلطان في الحتة دي، بس الحتة دي كانت عايزة، لا، في ميعاد ان انت تقول له. مش معنى كده ان انت برافو يا ريس انت صح، لا ابدا، هو ما بيقصدش الكلام ده. لا بيقصد ان انت تقول له برافو، ولا بيقصد ان انت تبتدي تراجعه. لا، بيقصد تختار الوقت بينك وبين الرئيس بتاعك. يا ريس والله في الاجتماع كان في نقطة كده غايبة، وكنت عايزة أعلق عليك، بس يعني قلت لما أبقى أنا وأنت نتناقش فيها، يمكن أنا مش واضحة، يمكن أنت عندك فكرة أنا مش واضحة بالنسبة لي، فممكن توضحها لي أو نتناقش سوا مع بعض كده. هو ده طريقة، مش إن أنت تخفي كمان قدراتك وكده، بس متلمعش قدام الناس أكتر منه. وارجع بعد الفضل ليه، مش ان انت بتجامله، لا خالص. هو لازم ان انت تدخله لو انت في المشروع لازم تدخله في تفاصيله، علشان لما تشكر فيه تشكر فيه بجد. وعليكم السلام ورحمة. حي الله الجزائر. اسم الكتاب 48 قانون للنفوذ والسلطة. The 48 laws of power. لوز. اوكي، اهو ده اول قانون فيه. مرحبا. ايه التعليقات الغريبة دي؟ خلينا في موضوعنا. طيب يا زمزم، هل او استاذة زمزم، او هل القانون ده شايفاه مفيد او فادك بحاجة او اقنعك او ما اقنعكيش خالص؟ صباح الورد. على راسي على راسي. ودي القصة اللي كنت بحكي فيها كمان، دي انا ماشية فيها كل
اللي هي جريمة في الشارع هيكري دوك، هي بتاعت أجاثا كريستي. أنا بحكي قصصها يعني، أكيد إني أنا أول كل بس بحكي فصل من القصة. عندي كذا قصة ليها، وعندي قصص تانية، بس أنا بدأت بيها لأن هي سسبنس، بوليسية وكده وأكشن وكده، فأنا بدأت بيها، مش هنتهي بيها طبعا يعني. عندنا كتير قصص نقولها في اللايف. تمام. أغاثة. أجاثة. زي ده جريم. مم. زي ده. مرحب. مم. غريم. جريم. غريم. فرنسي هو. على راسي يا زمزم، والله فرحت بتعليقك. بعض التعليقات ما عجبتنيش، ومش هقف اقول لهم ده لبس رياضي ولا لبس مش رياضي ولا بطيخ، ولا انا مش هقف، لاني انا مركزه في حاجه. بعد ما بخلص ابتدي اسال الاسئله اللي موجوده في المحتوى، حتى لو اسئله عني شخصيا، بس حاجات خاصه ملهاش داعي. ملهاش داعي يعني. انا مش جايه اشرح انا مين وشكلي ايه وبلبس ايه خالص. يعني انا مش جايه مستنيه تقدم لي عريس مثلا. لا، هم الناس خلاص ابتدوا يعمموا في كل حاجه. يعني طالما بنت يبقى هي مش كويسه، طالما لابسه عريان يبقى هي مش كويسه، طالما لابسه مش عريان يبقى هي مش كويسه. يعني في حد جه بيعلق بيقول انه يا مش حاطه مكياج ولابسه مسطر علشان تعجب مش عارف مين. يعني هي اي تعاليق واي كلام واي تفاهه. أو انا يعني مش المفروض ان انا هرد على كده. مش في المحتوى، يعني اسألني في المحتوى. من المغرب تحياتي يا سعيد. مرحبا. انت ما حضرتش ده، انا قلت حاجات حلوة كتير. ف مش شغلك برضو يا محمد، يعني مش شغلك. ما انا عارفة لسه داخل بيتها وخلق. انت كنت حاضر معايا المرة اللي فاتت. كنا بنتكلم على ده الكتاب. حكينا كل القانون. وزمزم أسعدتني إن هي قالت إن هي استفادت منه. بعد كده في كل بس هقول قانون منهم. أنا بديت بالستوري بتاعت الكتاب، يعني إيه اللي هو عايزه من الكتاب، وأول قانون منه. فإن شاء الله لما البث يخلص هتدخل أول البث لغاية لما وصلت، ولما تلاقي بعد كده بقى دش وكلام ما تسمعوش. علشان لو عدت تاني هموت. ري وسكينة. أوه. لا بس أصله كتير، أصل أنا بقالي ساعة. أصله كتير. التعليقات سفت كتير. يعني حتى اللي بيعلق بيقول ايه التفاهة بتدرس. يعني انتي عشرتيني مثلا وعرفتي اني انا تافهة، عشرتيني قعدت معايا مثلا في حتة. عموما هقتص منك يوم القيامة يعني، ان شاء الله. بيقول لي رب مسكينة، ما انا بخوفه. او
والله أنا يعني أنا ما جبرتش حد يقعد في البث أو يتفرج على تفاهة أو ما يتفرجش على التفاهة. أنا تافهة تمام. أنت مالك؟ قاعدة في بيتك مثلا. أوكي. واخدة الكهرباء من عند أبوك مثلا. مش عارفة. قاعدة في بيتي في تليفوني بإضاءتي بدنيتي. طيب تمام. يعني لو أنا ما أكاديمي ما درستش، أنت اللي هتدرس مثلا؟ مين اللي هيدرس؟ أقولها بقى بطريقة تافهة، أقولها بطريقة مش تافهة، ما يخصكش، غيرك بيفهم أو ما حدش هيفهم. أنا يا جماعة اتعلمت حاجة وعلمتها، اللهم بلغت اللهم اشهد. حد عايز يتعلم أهلا، ما حدش عايز يتعلم، ما حدش جبره على القناة يفصل القناة أو يحط للقناة ليس مهتم. يعني ما تجيلك القناة بتاعتي حط ليس مهتم. تمام كده. شكرا. على راسي والله يا زي زيمة زيمو زيمو 83 على راسي. أنا عايشة في اسكندرية. للأسف الشديد الناس بتحكم عليكي من أول ما تشوفك كده. خلاص دي وحشة، خلاص دي تافهة، خلاص دي مش عارفة ايه، خلاص دي بنت كذا، خلاص. أعمل لك ايه طيب؟ وانا بقى هقعد اخد والله انا كويسه، من فضلك صدقني، من فضلك انا مؤدبه، من فضلك انا عميقه، من فضلك عشان خاطري اتفرج وحياه ربنا انا انت هتستفاد قد كده. والله انت حر، والله مش شغل. انا بقول اللي عندي وانت حط يعني حط اسمه ايه، كشك ده اسمه ايه، قطن ودان في ودانك وما تسمعش. خالص. افصل القناة، حط غير مهتم، حط بلوك للقناة. تمام. انا بقول اللي عندي، مش شغلي بقى تفهمه ولا مش تفهمه. انا مش كل الناس بفهم منها كمان يعني. انت تفهم مني، غيرك يفهم من غيري. هي اصلها ارزاق، يعني هي كمان ارزاق. من بين الرزق ان حد يقبل منك كلمة، ومن بين ان انت مش مرزوق انه حد يجي يتفرج عليك عادي. مش رزقك، رزق غيرك. انا ما بفهمش من سناء، بفهم من غيرها. يا حسين والله كنت بحكي قصة، كل بس بحكي فصل منها. وكنت بحكي عن الكتاب ده، كنت بحكي اول قانون منه. مم. 40 48 laws of power. 48 48 قانون للسلطة والنفوذ بتاع روبرت غرين او جرين. والله سعيد، وانا يا سعيد بقول اللي عندي. الناس داخله تقول كلام تاني، شكلك حلو شكلك وحش، مش عارف ايه، كذا كذا. م- انا ما سألت، انا ما بتكلمش، انا مش بعرض ازياء، انا مش بعرض ازياء ولا انا بعرض نفسي. انا بعرض فكرة ومحتوى. امم اهو 48 قانون للسلطة والنفوذ. هو اول قانون احنا كنا بنقول فيه، علشان سعيد ما حضرتش، كنا بنقول ما يعني ما تلمعش اكتر من مديرك. never shine. لحظة.
عشان ما غلطلكش الدنيا بس. اسألني وانا هرد عليك. اه never outshine master. لا تتفوق على رئيسك ابدا. اسألني وانا هجاوب. عيونك الحلوة، شكرا. 810 عيونك الحلوة، تعليقك جميل، شكرا. المشكلة ان انا هوقف المحتوى. والله ده لبس رياضي، والله كذا، والله فانا مش هو بيحاول، اللي بيعلق تعليقات وسخة او كده، او تعليقات يعني تكسر الخاطر، هو بيعلق علشان يعطلني على اللي انا بقوله، وانا مش تكير بيه يعني. نصر يطيرك ويجيب غيرك، صح؟ انت جربت يعني؟ زمزم قالت لي جرب. هي رائسة ومرؤوسة الاتنين، فبتحاول ان هي تكون محايدة. انت حصلت لك كده يعني؟ حاولت تلمع على مديرك، او مديرك او مرؤوسك يلمع عليك او كده؟ يعني مثلا ده اللي هو 4 ده، هرد عليه بايه؟ ببلوك. وخر. ايه؟ مش عارفة ايه عايشة، ايه دي؟ مش عارفة. مم. لا، مش معنى كده تطبل له طبعا. ده القانون اللي بعد كده هقوله. يعني انت بيقولك، في عالم بيقولك انا بخافش من عدوي انا له، هو بيخاف من صديقه. ده قانون من ضمن القوانين هنحكيها بعدين. قال حاجة ما عجبتنيش اكيد يا حسن. لا، ما هو اللي محضرش معايا، هو بدلل على الكلام ده بقصة تاريخية. يعني هو ايه دليله على الكلام ده؟ الايفيدنس بتاعه قصة تاريخية. قالك ان لويس الرابع عشر لما جاء نيكولا فوكيه، اللي هو ده الوزير بتاعه حب ان هو يكرم الملك، فعزمه. بنى قصر كبير، يعني قصر ممتاز فاخر وكده، وعزم الملك. والملك انتبه ان هو اغنى، مش اغنى، هو قال ايه عشان ما نغلطش؟ هو هنا بيقولك ما تبقاش اكتر شعبية وذكاء عن مديرك. عشان ما نغلطش، قال ايه؟ اكثر ثراء، ايوه، اغنى منه. اكثر ثراء وذكاء. هو استعرض ده قدام الملك. فالملك لما دخل الحفلة وحس ان هو اكتر ذكاء وثراء وكده، استبعده عن السلطة لمدة قصيرة، وبعدين سجنه. خاف منه، حس ان هو بيهدد العرش بتاعه. ما هي دي بعد كده عالية. بعد كده انا هقول القانون ده لانه من ضمن القوانين، بس في البث اللي بعد كده، اللي بعد بكرة يعني هنناقش فيه ده. لا، ما يقصدش برضو ان انت تخادع وتتملك ابراهيم. يعني انت تعامل بصورة اخلاقية. يعني انت برضو ما تروحش قدامه وتستعرض.
يعني تروح تستعرض قدامه وتبين شعبيتك قدام الموظفين. يعني تيجي كده في اجتماع تجيب مديرك، يا فلان، يا مديره، يعني يا بوس، على فكرة الحتة دي غلط، الصح بتاعها كذا، بتعدل عليه قدام اللي موجودين. فانت كده بتهدده، بتعمل شايني، بتلمع قدام الناس، بتلمع على حسابه. ومش معنى كده تطبله، لا، تيجي بينك وبينه في المكتب، كذا، احنا عايزين نقرب وجهة النظر، يمكن انت صح يمكن انا صح، ونتكلم. وما تستخدمش القانون لما يكون فعلا مطلوب منك الصدق. لازم مواعيد لللايف، ما انا بعمل كل يوم ويوم بعد الفجر، من بعد الفجر للساعة 7. وانت معاك حق جدا، بس انا ساعات بغيب 15 يوم. معاك حق جدا، تعذيب بس هو يا زمزم، ما هو بيستشهد يعني هو جاب قانون وبيستشهد بده، فلسه في 48، احنا لسه في 47 قانون ماشيين فيهم. في مثلا هنا في ستيفن ارت كافي، ده بيقول حكم. انا كان لفتت نظري حكمة الصبح، يعني انا بقول كوتيشن، يعني انا في اللايف كمان بقول كوتيشن يعني. اوكي. في الفاعلية هنا بيقول كلما اعتقدنا ان المشكلة هناك، يعني كل ما اعتقدنا، دي كوتيشن، ها، كوتيشن. اوكي. ستيفن ارت ده له كتب كتير عندي لسه، بس هنا حكم او قويل، يعني كوتيشن وكده. فبيقول كلما اعتقدنا ان المشكلة هناك، فهذه الفكرة في حد ذاتها مشكلة. دي كمان لفتت نظري الصبح وقلت هقولها في البث. احنا مشاكلنا كلها قريبة، بس احنا مش شايفينها للأسف، ويمكن تكون جوانا المشكلة نفسها. اه يا زيما، والله تعرفي انا ما كنتش بقرا كتب قبل كده، يعني انا كنت بقرا كتب الجامعة بس صراحة لما بدخل على الفيسبوك وبدخل على العالم الواقعي بيجيلي إحباط شديد قوي. فبلاقي نفسي إنه لأ، أحسن الكتاب وأحسن، عشان الوقاية، وعشان أعرف أتعامل مع الناس لازم أفهم من اللي سبقوني. فأنا بدخل على الفيسبوك بلاقي الناس مش بتتعامل، الناس بتتعامل بالبلطجة. والله انت تعرف ان ساعات كنت بشوف الجزيرة جرافي بايوجرافي دي، اللي هي كانت بتحكي، بس من فترة كبيرة من بعد ما خلصت الكلية ما بقتش اشوفها. اه كنت بشوف ناشونال جرافي دي، ما بقتش، يعني من بعد الثورة ما بشوفش الجزيرة خالص. قبل الثورة كنت عايشة عليها من اول ما فتحت، سواء كده ولا كده. ليه؟ انا كنت في السياسة، يعني انا كنت الاول في الجامعة من المتفوقين في السياسة. اوكي. كنت داخلة الكلية عشان ابقى في السياسة، عشان ابقى في السلك الدبلوماسي. خلاص. واخترتها، يعني اخترت الجامعة دي بالذات علشان قسم السياسة بالذات. مرحبا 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 كولومبيا، مرحبا. فينها هي؟ انا عارفاها، اللي هي تبع شاكيرا. ما انا بقول لك اتوقفت امتى. صح، سعيد، هي فعلا حلوة، بس انا بقول لك اتوقفت امتى يعني.
فالمهم لما جت المعيدة مستنياني يعني أنا أبقى من أوائل الطلبة، والمفروض أبقى معيدة. فقالت لي أنت هتبقي معيدة معانا في السياسة وكده. فأنا قلت لها يعني إيه السياسة؟ قالت لي ديرتي جيم. أنا بس إن سمعت الكلمة دي قلت والله ما أنا مكملة. في تالتة كلية المفروض إن أنا أحدد سياسة ولا اقتصاد، وادونا الورق، اكتبي انت عايزة أي تخصص. المفروض إن إحنا قبل ما نبتدي رابعة بنحدد يا سياسة يا اقتصاد. فأنا لما جيت أحدد فتحت التلفزيون وأنا بلبس. طبعا كلمة المعيدة هي هنا ما راحتش. فبلبس لقيت واحدة عميدة في كلية اقتصاد، وانا بلبس فاتحة التلفزيون الصبح. فلقيتها عميدة اقتصاد مستضيفينها. فقعدت اسمعها وان هي ازاي وبدأت ازاي ووصلت الاقتصاد ازاي وكذا. اول ما خلصت المحاضرة قالوا لي امضي انت عايزة سياسة ولا اقتصاد ولا ايه. رحت ماضية اقتصاد. فلما روحت سألوني يعني ازاي انت داخلة الجامعة عشان سياسة وانت من الاوائل واحنا مستنيينك معيدة وكذا. قلت لهم لان هي قالت السياسة ديرتي جيم والاقتصاد فيه شفافية. يعني انا من النوع اللي ما بحبش اجامل وبالغ. برضو من نفس طريقة القانون ما بحبش ابقى، مع ان الكتاب ده اصلا بيعلمك تبقى بوشين يعني او بتلاتة او ب48 وش. بس انا عايزة افهم للوقاية، يعني الوقاية خير من العلاج. افهم عشان اتعامل مع الناس اللي بتستخدم القوانين دي. فانا لما سألوني اكتر طب انتي الاقتصاد ايه، قلت لهم الاقتصاد مجموعة بدايل لقرارات سياسية. يعني في قرار سياسي هيقع دلوقتي حالا، اوكي، الاقتصاد هو البدايل بتاع القرارات دي. فأنا كسياسي بروح للاقتصادي أقول له دلوقتي أنا عايز أخد قرار في موضوع معين، يعني أخد قرار مثلا حرب أو سلم أو، فبروح للاقتصادي أقول له هيا يا أستاذ يا كابتن أنت يا ريس، عندنا ميزانية كويسة نشتري بقى. أنا مش هقول حاجة كده علشان البث، هقول نشتري سلع عامة طبعا، اوكي، سلع خاصة، اوكي. فبيروح له بيقول له ايه رأيك ناخد قرار سلع عامة ولا سلع خاصة؟ فيقول له والله انت لو خدت قرار مثلا سلع عامة في التوقيت ده هتجوع الشعب، لو خدت قرار سلع خاصة مش هيحصل مظاهرات ومجاعة وكده، فاهمين؟ فأنا من هنا بقى قلت لا خلاص أنا هاخد اقتصاد. على بالي بقى هيجوا بقى في السفارة ويقولوا لي والنبي يا سناء تعالي واقعدي. ما حصلش طبعا. شكرا يا سعيد. ما حصلش طبعا، انا على بالي تعالي بقى. ف بس هو انا يأست يعني مثلا. احلام العصبي. ما انا لقيت نفسي بقى خلاص في اعلى مني وفي ناس يعني ممكن انا في ده سني اكبر من الطلبة لظروف خاصة، يعني لاني قعدت كام سنة. ففي طلبة اصغر شوية فممكن ان هي تكون دي مشكلة تخليني ما اقدمش. في اكتر من حاجة كمان. انا لما جم طلبوني ابقى معيدة او
ما عنديش قدرة إني أنا أعيش في 6 أكتوبر في الوقت ده، والراتب مش هيكافئني على الشقة الإيجار اللي أنا مأجراها. يعني ده الوقت مثلا 2010 2011 2011 كانت الشقة إيجارها 4500 3500، وده كان الراتب 4500 3500. فأنا هاخد الإيجار، هاخد الراتب أحطه في الإيجار، هاكل منين؟ فما كانش ينفع. يا رب، يا رب. 3 XX. اه، مش فاهمة عليك ايه. عموما يا رب يرزقنا كلنا يا رب يا كريم. المهم فقلت لنفسي طيب حتى لو انا معايا اني اكل واشرب زي ما انا كنت في الجامعة، كنت باخد الشقة ايجار وبدفع وكل حاجة ودراسة. طبعا بالدولار، هي الجامعة بالدولار. ودراسة وكذا، يعني حتى فندق الجامعة بما يعادل الدولار كمان. وانا في فندق الجامعة كنت لازم اخد اوضة لوحدي. يعني اهلي منعوني اني انا اخد اوضه 2 بنتين. فقالوا لي انه انت لا هتعرفي تذاكري، او ممكن واحده تكون بتدخن ولا كده، انت تنزعجي ما تعرفيش. ممكن واحده تكون مصاحبه اكتر من واحده فتيجي تنامي يبقوا كلهم موجودين، فمش هتبقي مبسوطه. فاخدت لوحدي. وقتها كان الغرفة لوحدك جوه الجامعة يعني. الغرفة لوحدك كانت تقريبا ب13,500، و... ومع حد 9. مرحبا. فكان صعب عليا اني انا يعني اسكن في فندق الجامعة لما انا ما بفطرش. كده كده هم بيبقوا عاملين الوجبات يعني. لما انا ما بفطرش بروح على طول على الجامعة، بدخل من جوه على الجامعة. ده اول سنة تعبني جدا. هي الأوضة كانت 29 متر تقريبا، وكان فيها حمام وكل حاجة حلوة يعني. بس علشان انا اتضايقت لما كذا مرة بلاقي غرفتي مش متنظفة، مواعيدي يعني. فهنا كانت عندي مشكلة مع الإدارة. فروحت بقى سبت الفندق، أخدت شقة برا، شقة مفروشة في الحي السابع قدام الجامعة، في الحي السابع. فكانت بيت ناس هم بيأجروا الدور اللي فوق يعني. فكانت أقل من الجامعة يعني. بس احنا لو حسبناها 3,500 في مثلا 3 شهور جامعة أو 4 شهور، هي نفس الحاجة يعني. هما نفس 13,500. أنا واقفة في الدكتوراه يا جيفري السعدي، واقفة في الدكتوراه. ف فأنا هنا ما باجي أفكر في الأيام دي بلاقي نفسي لأ، أنا خدت قرارات صح، وكنت أنا مرتاحة كفاية إني أنا عارفة يعني أذاكر وأنا صافية. مفيش حد قاعد على قلبي في أوضة، أو يجيب صحابه، أو يشرب حاجة. فتمن الفلوس اللي دفعتها راحتي، فبقيت من الأوائل. في نفس الوقت لما خدت الشقة كان مشكلتها ان انا قعدت اخ من اخواتي معايا. فهنا لا، ما كانتش ما كنتش صح، وبرضو ما كنتش غلط. هو ده اللي كان في ايدي وقتها. بس لما جيت اشتري
اشتريت هنا في اسكندرية، ما اشتريتش في 6 اكتوبر، مع ان انت عارف الوقت ده في اللي قدام الجامعة اللي في 6 اكتوبر ده كان المتر متشطب متر. الشقة قدام الجامعة حي اول وحي تاني، المتر متشطب سوبر لوكس او المتر ب4500 و5000 وفيه ب8000. دلوقتي ممكن المتر متشطب ب100,000 200,000 300,000. لا ده الوقت الدولار كان ب6 جنيه ونص ب... كده يعني 7 جنيه ونص. دلوقتي الدولار بحاجة و50. أي أخ شرعي ده، أيوة أخوي، عندي 4. كان عندي 5 بس الله يرحمه واحد. مم. زيمة، زمزم صح. انا مش عارفة بالظبط بس هو عدى ال50 يعني كسر الدنيا دي، يعني كويس انه مثبت يعني على اللي احنا فيه. بس انا بقولك يعني دي المبالغ بالنسبة لدلوقتي، اضربي بقى في يعني مثلا ده الماستر، ده الماجستير، ده الماجستير. اما جيت علشان اناقش، احنا المادة هنا اكاديمي، هنا الأكاديمية العربية، هنا الأكاديمية العربية دي الأكاديمية العربية. المناقشة بس إن أنت تحجزي القاعة تناقشي فيها كانت ب5000، اللي هي بتحط بيبسي ومنديل وإزازة مية، بتدفعي 5000. معرفش أنا دلوقتي كام، بس حجز القاعة نفسه. تحياتي للعراق، تحياتي. مدى. فأنا معرفش كام، بس كمان يعني هنا حتى الشهادة كنت كاتبة الشهادة بكام. كانت الشهادة عشان تطلع طبعا أنا طلعت بأكتر من كده بكتير. بس الرسالة تقريبا 18 ساعة 23,000 جنيه. بارت 1 بارت 2 رسالة. بارت 1 بارت 2 بارت 1 بارت 2. فلما جيت أسأل على الدكتوراه، علشان أكمل الدكتوراه، لما جيت أسأل على الدكتوراه 1000 السمستر يعني النص سنة، في كوارتر في سمستر. السمستر يعني اللي هما ال6 شهور، انتوا عارفين سمستر. 1175 دولار رسوم بس، يعني رسوم مش أي حاجة تانية. فأنت مثلا لو هتاخد في الدكتوراه كم هتاخد؟ مثلا 3 سنين، سنتين، وانت شاطر قوي يعني سنتين، ممكن تاخد 4 كمان. فعملت كل حاجة وجهزت والخطاب التوصية وكل حاجة، وقفت والبربوزل. شكرا. ربي يساعدك ان شاء الله. لا، دي شهادة الماجستير ودي رسالة الماجستير. بربوزل الدكتوراه ورايا لسه ما كملتش. حياك حيدر، مرحبا. بس حاجة بسيطة.
عارفة، استنى عايزة انورها. تك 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 تك. انا بتسلى على ما تخلص. انا بشوف سؤال. والله ما هو دي لايفاتي، اذا عجبك اهلا بيك، مش عجبك حط بلوك وروح. تمام تمام. اطور ما اطورش ما يشغلكش. هي دي لايفاتي، هي دي امكانياتي، هي دي قدراتي. اهلا وسهلا بيك. او فارق، فارق بدون ما تجرح الناس. تمام. انا بطول في اللايفات، انت بقى ما حضرتش من الاول وجاي تحضر دلوقتي، انا مش تكر بيك يعني. تمام. انا برد على الناس، انا خلصت اصلا المحتوى، دلوقتي انا بتكلم مع الناس، ده الوقت انا بتكلم مع الناس. ربي يساعدك. يعني انا عندي في البث بتاعي مقسماه، فانا خلصت القصة، خلصت اللي في الكتاب، ماذا يقول الكتاب، خلصنا فقرة ماذا يقول الكتاب، خلصنا فقرة القصة، خلصنا الكوتيشن، فخلاص هي دي فقراتي. فأنا دلوقتي برد على الناس. شكرا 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 للي داعم القناة، وشكرا للي عايزة القناة دي توصل للناس، وشكرا على اللي بيخليني نفسيا كويس. شكرا، ربنا يا رب يكبر خاطره. فانا بطول في البثوث، يعني بطول في البثوث علشان الناس اللي ما ردتش عليها اول البث، لاني انا لما بدخل اول البث مش برد، ما ردتش عليها اول البث، واللي كنت بحكي في الكتاب وما خدتش اغلب اسئلتهم لان في اسئله تعبتني نفسيا. ف... فدي كمان انا ما عرفتش ارد، بقيت احط بلوكات فما بقيتش ارد. فدلوقتي انا بحكي مع الناس تسالني على شهاداتي، ناس بتسالني على انا عملت ايه في ايه، شويه تجربه من حياتي، يعني تجاربي. هو اصلا الكتب دي ايه؟ تجارب شخصيه. اجاسا كريستي نفسها تجربه شخصيه. الست دي ما كتبتش غير وهي عندها 60 سنه، يعني ما كتبتش اول ما كانت شباب يعني. ومن اشهر الكتب ومن اغلى يعني بقت مليارديرة وهي كبيرة في السن. فانا مش شرط اوصل النهاردة، ممكن اوصل بكرة، ممكن اوصل وانا كبيرة خالص في السن، الله اعلم. في فيديو واحد بس ممكن يكون هو سبب سعادتي، في ممكن افشل عادي، ايزي يعني، ما نكبرهاش الموضوع. انا كل واحد بيجرب وبيحاول، واذا انا مملة او تافهة او اي مكان، انا والله مش ماضية شكاية على حد وحياة ربنا. فطبعا انا بعتذر للناس دي اللي هي مش عاجبها المحتوى، مش عاجبها شكلي، ومش عاجبها كذا، او الناس اللي هي داخلة قناعة بنفسها ان البنت دي مش كويسة، فانا داخل علشان اتحرش فيها. برضو يعني اعمل ايه؟ يعني اعمل ايه؟ هي ده تفكيرهم، وهو ده عقلهم، وهو ده تربيتهم، وهو ده اللي هم شايفينه في المجتمع، وانا اعمل ايه؟ مش شغلي. عجبك المحتوى على عيني وراسي، مش عجبك المحتوى فارق. شكرا شكرا يا زمزم، والله العظيم. يعني انا
اكتر حاجة يعني بتبسط منها لما تكون في بنت زيي وتدعمني. ليه بتبسط؟ لان هي بتقولي خليكي، احنا عايزين زيك، يعني انتي حاولي انه انتي تكوني حاجة كويسة هادفة في المجتمع. انا بشوف كتير ناس كانت ظاهرة بمحتوى ومحترمة وكذا، وابتدت تعمل تصرفات غير أخلاقية علشان تجيب مشاهدات، عشان فلانة تشتمها وفلان يشتمها هم قاصدين، يعني هم قاصدين ان هم يتشتموا. بس يعني انا ما تربيتش على الشتيمة عشان احب الشتيمة. انا بحاول ادعم نفسي واقول معلش، انا اتعلمت حاجة او خدت معلومة وحبيت اخرجها، ربنا هيجازيني خير، واذا هم ما فهموش هم حرين. يعني ما هو ما حدش اجتمع على اي دكتور ولا اي عالم، ولا اجتمعوا عليه بعد ما مات مثلا، اجتمعوا عليه بعد ما ما جت شعبية كده. يعني هم الاول ما اقتنعوش بيه، لما انتحر او مات او حصلت فضيحة بعدين ابتدوا يتفرجوا عليه. يعني انا طيب انتوا فيديوهات البلطجة هي هادفة؟ يعني انتوا لما بتشوفوا واحد قاعد يبلطج في الفيديو هادفة؟ يعني وبتتفرجوا بالملايين وبيستفادوا ايه؟ ولا حاجة. بس لا بيقول انا مليت، ولا بيقول غير المحتوى، ولا بيقول اي حاجة. بيقعد يتفرج شوية وبياخد بعضه وبيمشي. ما اعرفش يعني. مش هيغير حاجة. هو دي إمكانياتي، هي دي قدراتي. النهاردة أنا بصور بالتليفون، هي دي إمكانياتي دلوقتي. النهاردة ما عنديش إعداد قوي، أنا اللي بعد بنفسي، وأنا اللي بقرأ، وأنا اللي بطلع، وأنا اللي بعمل كل حاجة. فدي كمان إمكانياتي وقدراتي. شو بكرة ربنا يكرمني وأجيب تيم كامل ويبقى محتوى لو هكمل. أنا لسه مش عارفة أنا هكمل ولا لأ. يا رب يساعدك. آه، أم... عمر، آخر اسمك عمر، بس أنا مش عارفة الأول بس. كتاب النظام العالمي ده إن شاء الله هحكي فيه. بس خلينا الأول يعني، وكمان أغنى رجل في بابل كمان. سيكولوجية المال. سيكولوجية المال كمان. لا، هحكي اصبروا بس عليا شوي شوي، بس علشان اعمل اعداد لكل حاجة. اوكي. في كمان ده عجبني كتير، ده ده ليدر. مش لازم تكون عظيم، مش لازم تكون جيد، لازم تكون عظيم. ده عجبني، لسه شارياه من يومين. والمعادلة بتاعت روبرت كيوساكي، والأب الغني والفقير. أنا أول بثوثي كانت الأب والغني والفقير، لو عايزيننا نحكي شوية. والهابت، العادات، كذا حاجة عندي، حاجات كتيرة قوي. والاستثمار. وهنا فوق هنا في كتب كتير. في كمان اسمه ايه، البداية والنهاية. بداية والنهاية. مين؟ في البداية والنهاية. في الاستثمار. ما علشان هي حاجات، في كتير حاجات هنا فوق كمان. فاهمين؟ فلسه شوية بس، شوية وانا يعني هاخد كتاب كتاب، يعني شوية. احنا ورانا ايه؟ احنا مع بعض اهو. كتاب. اصلا انا علشان اعد، يعني اصلا انا علشان اعد كتاب، يعني انا اصلا علشان اعد حاجة اقولها لكم، انا بحاول افهمها لكم زي ما انا فهماها. يعني بحاول افهمها لكم بطريقة سهلة وبسيطة وخلاص، يعني زي بونبوناية كده وخلاص. للأسف الشديد ده 92، بس أنا هنعمل إيه؟ بس مش مشكلة بقى.
هنعمل ايه؟ لبسنا ليدي، لبسنا سيدات، قالك بتحاول تجذب الخليجيين. لبسنا رياضي، قالك مش عارف ايه. لبسنا بوي، قالك مش عارف ايه. مش عارفة البس ايه، احط شنب. يعني فاضل بس ارسم شنب يعني. والله اعمل ايه؟ يعني حتى اللي بيقول بتحاول تجذب الخليجيين، انا اصلي أو جدي سعودي، فاجذب ايه؟ فاجذب ايه ولا اجذب ايه؟ وبعدين انا بالنسبه لي بشوف الستر حلو قوي، اني ابقى مستوره باكل واشرب وعندي 4 حيطان. تمام، انا تمام بالدنيا وما فيها. وليه انا هنا يا جماعه؟ لما اكون عايزه ابقى بنت وحشه، انا رحت الاكاديميه، ورحت 6 اكتوبر، ورحت لبنان، ورحت السعوديه. طب ما الناس دي انا بقابلها في الواقع. يعني انا مثلا كنت مثلا بدرس ودكاترتي مخبيه نفسي كده. كنت مثلا بروح الجامعه مخبيه عيوني، مكان كلها خليجيين. مش فاهمه انا. كانوا زمايلي واخواتي يعني. وكنت طالبة مثالية متكرمة، طالبة مثالية، باقي شهاداتي مش عارفة احطها فين اصلا. ما علشان انا جدتي وجدتي من المنصورة. جدتي ام ابويا وجدتي ام أمي. من نسب الرسول حسن، من نسب الرسول. ليهم جماعة. اه، انت بتاع الاي اي صح؟ فبس آه انت هنا مش لازم تقنع حد فيك. انت بتحاول تقول المعلومات اللي عندك، بتحاول توصلها. انا ممكن اكون شارية كتب بقد كده فلوس، ولو انا معلمتش حد فانا بملى عقلي كمان. فانا كمان انا بفهم. انا كنت مركزة في كتب الجامعة، اهم حاجة كتب الجامعة. فحاليا بقيت اشوف حكم، يعني احكام وتعاليم ستيفن ارت. بقيت اشوف قصص بوليسية، ما كنتش مركزة انا في الحاجات دي. بقيت اشوف كتب علم نفس، كتب استثمار خارج الدراسة غصب. يعني انا دلوقتي بقيت مجبرة، علشان ده بقى محتوايا، بقيت مجبرة افهم. فانا حتى لو معلمتش حد، انا هروح عند ربنا عقلي مليان. ما هو انا كمان هتسأل عن ده. لا، نسب الرسول مش نسب. هو الرسول عليه الصلاة والسلام. آه، آه، ما اعتقدش ان هو، يعني هو جاب 4 بنات. ما اعتقدش ان هو له حد من نسله موجود يعني. يمكن في طبعا الأردن والأمراء الأردن اوكي. بس يعني ما فيش حد من نسل الرسول ان هم قتلوا عليه وكده. فانا مش ما اعرفش نسب. ومش معنى كده انه كل نسب الرسول كويس. ما في ابو لهب دخل النار عم الرسول يعني عادي. بس انا بقول لك يعني ان انا ليا اصول في السعوديه، مش يعني هجين، انا هجين. مش قصدي حته الدين، يعني مش قصدي انه انا بقول كده علشان حته الدين. لا، انا قصدي بس ان في اصول سعوديه، انه هم اهلي كمان. يا رب احمي بيت الله يا رب. ف على راسي ولا يا نصر. فبس اقصد انه حتى انا لما بحاول ابني سمعة، مش بس اني ببني سمعة علشان انا سناء، لا، انا ببني سمعة لما اكون مثلا في بلد تانية او لا انا مصرية.
لما أكون في أي مكان غير مصريين وغير أقول أنا عربية. عشان كده قناتي اسمها المرأة العربية، ما قلتش المرأة المصرية. أنا انتوا خدتوا بالكم؟ عموما أنا هخليكم على خير. بعد بكرة ميعادنا. اللي حابب يشوف المحتوى التافه ده على راسي واللي مش حابب يشوف المحتوى التافه ده كمان اتشرفت بيه شوية دول. خلاص. يعني ايه يا محمد؟ مش فاهم. شكرا. دعملي. بس يعني انا بقول يعني انا كم عمري يعني عديت 30 كده. اس ايه اختصار اسمي سناء عوض. اس ايه اختصار اسمي سناء عوض. فاهم؟ علشان في كتير المرأة العربية فأنا لازم أميزها. فاهم؟ وبرضو علشان إحقاقا للحق. يعني مش أنا اللي سميتها. والله يا حسن مش عارفة بقى، هو ده اللي أنا عارفاه. أمي كده وأبويا كده. بس عادي يعني أنا عربية، مش مشكلة، مش هتفرق معايا. أهم حاجة إن في يوم من الأيام ما أكونش غلطت في عروبتي، غلطت في مصريتي، غلطت في أهلي، أشرفهم بس. عديت 150. شو رأيك؟ فارق معاك قوي؟ يا رب يحميك. محمد التميمي شكرا ليك، يا رب يحميك. يا رب يحميك. شكرا أوبن. جي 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 جي. على راسي والله. تكرم عيونك. جي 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 جي. جو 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 جو. حيدر. على راسي يا حيدر. هو يعني انا هقول لك على حاجه. هما ما هو اللي ما بيعرفش احنا عندنا اسمه ايه، اللي ما يعرفش يقول عدس. هو داخل يزهقني. هو داخل شايف انه دي بنت يلا بقى نتحرش فيها. هو داخل او هي داخله لا ايه ده لازم انا ايه اديها على دماغها علشان ما تطلعش. فهي من منطلق ان كل واحد عايز يظهر. يعني هو انا مثلا لو قلت اسمها او اسمه فهو ظهر في اللايف، فهو شتمني فانا رديت عليه فظهر في اللايف. فانا بعمل ايه؟ بروح فاصله خلاص. انت مش عاجبك البس، ايديك الحلوه دي بتتعب ليه تكتب؟ يعني انت متعب نفسك وهالك نفسك وبتهري في قلبك وبتغل وقاعد تكتب ليه؟ ليه؟ يعني ايه فكرتك وانت عمال تغل وتكتب؟ يعني ايه فكرتك؟ إيه انت وحشة. انت ليه؟ ما خلاص الله يسهل لها. وريح قلبك وريح راسك وما تتعبش اصابيعك. كله تمام. اللهم صل وسلم وبارك عليك. فبس
حاسبكم على خير بقى، نتقابل بعد بكرة بعد الفجر. أنا أول ما بادخل يا جماعة ما تتخضوش، عشان أنا بابقى زي ما بيقولوا كده محضّرة حاجة، فعايزة أقولها على طول. بعد كده بابقى relax وابتدي أحكي معاكم. إيه يا يا زمزم ربنا يسعدك. والله يا زمزم أنا اخترت اللبس الرياضي علشان هو في النهاية لا سواريه ولا لا سواريه ولا هو بناتي ولا هو، فأنا شُفت إن طبعًا لابسة كاب بالليل، إحنا دلوقتي لسه ليل عندنا، فأنا ما باقصدوش ككاب، أنا باقصد أنا لابسة لبس رياضي boy ولد، فأنا مش عارفة بقى فاضل أرسم شنب هنا. فعلشان البنات وعلشان الولاد اللي بتتحرش تسكت، وعلشان البنات اللي بتقول كلام إنه كلام مش حلو، إنه كذا تسكت، لكن ما بيسكتوش. بس مش عارفة، في هنا سواد، هنا سواد. أنا ما عملتلكيش حاجة، أنت بتشتميني ليه؟ أنا ما عملتلكش حاجة، أنت بتشتمني ليه؟ يعني مثلًا لمّا ييجي واحد يقول لك إيه ده اللبس، وواحد يقول لك لبسك أنت متكرر، يا عمي بُص للي أنا باقوله، طب بُص لخفة دمي طيب، بلاش أي حاجة، بلاش ما باحطش حاجة. أنا دلوقتي لو أنا آمم اللي هو اللي هو اللي هُم دول بيقولوا نُكت، ما هُم بيقولوا نُكت، بيقولوا عليهم تافهين. إسماعيل ياسين تافه مثلًا عشان بيضحّكك؟ طب ليه لمّا أنا كاتبة قناة ترفيهية أنتم جايين تقولوا إنه فين المحتوى؟ أنا كاتباها ترفيهية على فكرة، مش تعليمية خالص. فأنا مش عارفة والله، مش بانزعج لمّا باقعد أحكي وابتدي أقول جملة مفيدة وعينيّا تقرا حاجات وحشة، فبانزعج، مش بابقى عارفة أركّز. ولكن بكرة إن شاء الله القناة تكبر ويبقى معايا team حلو كده ويقرا بالنيابة عني عشان أنا عينيا ما تشوفش الكلام الوحش، أو أقفلها بقى وخلاص وأبيع اللبن. الله على الشعر، أنا باحب الشعر جدًا على فكرة، جدًا. الواحد بيستنى اللايف والله 775. ممكن تقول لي اسمك؟ positive صح؟ إيجابي أنت. شوف شوف حتى الأسامي الحلوة اللي تفتح النفس. هو ترفيه. بس واحد يقول لي إيه، قومي ارقصي لنا، واحد يقول لي أنا مليت. أنا على فكرة أنا على فكرة كان ممكن أرد، يعني أنتوا شايفين التعليقات وأنا كان ممكن أرد، بس أنا مش عايزة أتشتت، وكمان مش عايزة أوسخ لساني ولا عايزة أغل في نفسي. فخلاص تمام. يعني أنا حتى ما عرفتش يعني بعد ساعات لما بتلاقي كلام وحش بتبقى فعلا عايز ترد عليه. أنا بني آدم في النهاية، مش هتخبطني بطوبة هطبطب عليك، ولكن بفتكر كلمة ماما: الزبالة لما تهزيها بتطلع ريحة. سناء: الزبالة لما تهزيها بتطلع ريحة. سناء: الزبالة. فأقول لنفسي ها اثبتي، معلش حطي بلوك. والله دمعي شكرا. ويسعد قلبك يا زمزم، والله على فكرة اسمك غالي عليا، أنا كان عندي صاحبة اسمها زمزم. برضو علشان إحقاقا للحق، اسم القناة واحد مغربي اللي سماها لي، عشان انتوا بتسألوني هي ليه اسمها كده. دي حاجة. الحاجة التانية كمان في واحدة اسمها زمزم، هي اللي شجعتني على التعليم، بما ان معانا زمزم دلوقتي. عشان انا كنت فعلا تافهة،
يعني أنا كنت فعلًا دلوعة وما باحبش المذاكرة وما باحبش أي حاجة في الدنيا. كنت عايزة أبقى زي نيلي وشريهان، أنا كنت باحبهم أوي، أوكي؟ فبرضه من ضمن زمزم غيّرت مساري. يا رب يساعدك يا إبراهيم. فلمّا شُفت اسمِك كمان أنا فرحت بالاسم. ويسعد قلبك يا 765. إن شاء الله يوم بعد بكرة بإذن الله هناخد القانون التاني، وهناخد فصل من القصة. احنا في ال13. أنا ببدأ بالقصة وبعدين بقول من الكتاب ماذا يقول الكتاب، زي ما أنا كاتبة في اللايف ماذا يقول الكتاب، وبعدين بقول كوتيشن. في ممكن أعمل مسابقات، بس أنا مش شايفة القناة دي عليها مسابقات. القناة الصغيرة أنا دلوقتي هقفل وأروح القناة الصغيرة. يعني في واحدة امبارح كانت هنا، أول امبارح كانت هنا معانا في اللايف، شتمتني وبعدين اديتها بلوك، بعدين راحت لي قناة تانية فبتقولي هو انتي خلصتي هناك جيتي هنا، فكمان اديتها بلوك، ما ردتش عليها. انتي بتجري ورايا ليه؟ انا ما قلتش اسم القناة التانية، انتي اللي جيتي ورايا. ما فهمتكيش برضو. لو جيتي ورايا بتحبيني تمام، لو جيتي ورايا عشان تشتميني مشكلة دي. مشكلة متعبة حالك عشان تشتميني. يا رب يسعد قلبك. عزت عزت عزيز عزت 7 و7 لسه. لا، ما هو يا دوب علشان اخلي اللايف يهدى احط التليفون في الشحن شوية اعرفك. عرفت منين؟ اه ده انت حافظ بقى. ما بتحضرش معايا هناك انت؟ ممكن يا زمزم والله، بس ممكن كمان يكونوا ناس عادية، بس هم شايفين كتير. يعني أنا دايما بقول هي بتبقى تربية. يعني أنا مثلا كشاب بروح عايزة أخطب سناء، تمام، أفضل أمارس عليها كل اللي شفته من بنات قبل كده. يعني فابتدي بقى إيه أكذبها، ما اثقش فيها، أتقل عليها، زي ما فاهمة. وابتدي بقى أمارس معاها كل الحاجات اللي اتعلمتها في النت واللي شفتها مع البنات واللي فاهمة. وابتدي بقى أضغط على أعصاب سناء، فسناء تروح سايباني وماشية. ليه؟ لأن أنا مش زيها. فأنت رايح تنفذ اللي أنت جربته في حياتك عليا، أنا مش زيها. كل بني ادم وله، زي اي واحده تقول لك ايه، عايزه جوزك يبقى مش عارف ايه خاتم في صباعك، اعملي له كذا كذا كذا. هي اصلا مطلقه. عايزه جوزك مش عارف يعمل كذا كذا، اعملي له كذا كذا. اوكي، تربيته غير جوزي، تربيته غير جوزك، غير تربيه اخوكي، غير تربيه اختك، بلدك غير بلدي، طباعنا مختلفه. ما ربنا خلقنا مختلفين. انا بقول القانون اهو، يعني هي قوانين اهي، بس الراجل بيقولك هو شافها من قصص، ممكن تنطبق عليك ممكن ما تنطبقش. ممكن انت تستغلها سلبي وممكن تستغلها ايجابي، وممكن تبقى وقاية، او ممكن. احنا لازم نعرف، لازم نفهم. اوكي، نقف عند الست دي وقفة ونتفرج عليها انه جوزي هنعمل معاه ايه. يا اقتنعت وانتي شفتي ان جوزك ده يعني يستاهل. يا شفتي انه التربية مش هي، ولا الدنيا مش كده خالص، وهو حبني عشان بريئة. حبني علشان انا على فطرتي. نختلف تماما، كلنا نختلف. البيت الواحد بيبقى فيه واحد بلطجي، البيت بيبقى فيه واحد بلطجي، واحد متدين، وواحد محترم، وواحد خجول،
وواحد شابه العيلة كلها، البيت الواحد، الأم والأب واحد. ليه احنا هنعمم؟ انا والله 777. انا والله بشوف يعني الصبح كنت بتفرج على حاجة مش عارفة لفتت نظري تقول ايه. شوف الكنة، يعني الكنة اللي هي بنت اللي هي الحما والأم، ولد هو بيمثل ولد، فبيقول الأم لما تروح لبنتها تنظف وتعمل وتأكل وتوضب وكده، الحما لما تروح تقول لها نظفي وتوسخ يعني شفت الفيديو ده، فقلت هي الكنة دي مش نفسها الأم؟ يعني يعني الأم دي هي أمي وفي نفس الوقت حماة فلانة. يعني مثلا أنا بنتها تجيلي مثلا أنا متجوزة تنظف لي وتعمل لي كل حاجة، و و ومرات أخويا تبهدل لها الدنيا مثلا. بالعكس، هي أصلا قاعدة مع مرات الابن مش مع البنت، يعني مرات الابن أقرب لها، مرات الابن بنتها اللي هتيجي تقعد معاها، البنت اللي ربتها عشان ما تقعدش معاها بقى خلاص. الغريبة البنت مش مرات الابن. فمرات الابن لو ما كانتش أحسن من بنتها بعدين يعني. صباح الورد. يلا خلاص خلصوا ال10 دقايق يا أوبن. يلا هروح على القناة التانية، باي. أشوفكم بعد بكرة على خير إن شاء الله، إذا بقى فيه حيل و... وإذا الكلام اللي كنت بقراه ما أثرش على نفسيتي. بس أنا والله العظيم مش بتشتم خالص، والله أنا في حياتي مش بتشتم خالص. فكوني أتشتم كده بتبقى عندي بالنسبة لي كبيرة. يا رب يساعدك. انت اسمك ايه طيب الحقيقي عشان انا اديك؟ والله يا عمرو دياب ده حاجة جميلة، أحلى حاجة فيه إنه بسم الله ما شاء الله يعني محتفظ بحنجرته، إنه في مغنيين كتير، وكمان الله يرحمه هاني شاكر، صوتهم اتغير خالص. لا وكمان صوته شباب، يعني بسم الله ما شاء الله يعني بجد صوته شباب، صوته زي ما أول ما بدأ. في راجل بيكبر صوته يبدأ يعجز معاه، لا صوته شباب. يلا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، واللي في جيبك هاته. بياخد أدوية للصوت؟ طب أنا عايزة والنبي بسأله. عشان صوتي بيروح على طول. اسأله لي بياخد ايه عشان اخده. تعرفوا انا قلت ان شاء الله لما ربنا يكرمني واتغني ان شاء الله يعني هروح اعمل عملية في صوتي، والله بجد بتكلم جد يعني. احبالي الصوتية ضعيفة. انا اخويا بيقول عليا سناء انت مش عندك احبال صوتية، انت عندك شعرات صوتية. هلا مش متجوزة. والله عايزة اعرف بياخد ايه. مش عارفة ده. مش عارفة ما سمعتش عنه. صح، ما انا بقول كده بقى، ما انا بقول بقى لما تيجي الفلوس اروح اصنع المستحيل. لا والله مش جوز. ما هو صوتي شوية بروح رايح. والله تعرفوا انا كنت نفسي ابقى مطربة اوي، كنت نفسي يعني، بس صوتي ضعيف، احبالي الصوتية ضعيفة.
يلا باي باي. اشوفكم على خير، باي. لا مش موضوع والله. ام ايه ان واحد. مش قصدي انه لا، هو انا بتكلم انه في حاجة غلط في صوتي. يعني انا في حاجة غلط في احبالي الصوتية، مش هو ضعيف قوي. يعني حتى لما ممكن اتكلم شوية، بعدين ما الاقيش صوتي يتبح. فاهم؟ يعني انا مش من النوع اللي افضل اصرخ فصوتي يفضل موجود. انا لو قلت مثلا ناديت عليك اكتر من مرة ما تلاقيش عندي صوت، لا تلاقيني بشاور لك. يلا باي باي على خير. فما قصدتش تبقى اشعارات صوتية يعني. ما هو المشكلة زمزم مش بس هادي، هو مش موجود أصلا. يعني أنا تقريبا كنت هتولد خرصة. يلا باي باي. تعالي شوفيني لو قعدت مع أهلي مثلا كلهم وولاد إخواتي والصوت وهما بيتكلموا، أنا ما لاقيش صوتي خالص، مش موجود. لازم يسكتوا كلهم عشان أتكلم. مرحبا. مرحبا مرحبا. 310 أهلا. لا هو أخويا قال لي يا فتحي شعيرات صوتية، مش أحبال. ناخدها بالملقاط كده. متلاقيش أي حاجة. يلا باي باي. باي باي.